الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا وعده. الحديث السادس من الباب الأول، باب ما جاء في خلق النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الإمام الترمذي رحمه الله: حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي عن المسعودي بهذا الإسناد نحوه بمعناه. ذكر المصنف الإسناد الثاني وحذف المتن، لم يذكر بعد هذا الإسناد متن الحديث، بل أحال به على المتن الأول لقوله بهذا الإسناد نحوه بمعناه. قال المحدث ميركشاه رحمه الله: اعلم أنه قد جرت عادة أصحاب الحديث أن الحديث إذا روي بإسنادين أو أكثر وساقوا الحديث بإسناد أولا ثم ساقوا إسنادا آخر يقولون في آخره، يعني في آخر الإسناد الثاني، مثله أو نحوه اختصارا، فلا يذكرون المتن مرة أخرى مع هذا الإسناد أيضا، بل يقولون نحوه ومثله اختصارا. وذكر القاري رحمه الله الفرق بين قول المحدثين مثله ونحوه، فقال: والمثل يستعمل بحسب الاصطلاح فيما إذا كانت الموافقة بين الحديثين في اللفظ والمعنى. إذا كانت الموافقة بين هذا المتن الثاني والمتن الأول الموافقة في اللفظ والمعنى فيقولون مثله. والنحو يستعمل إذا كانت الموافقة في المعنى فقط، أما إذا كانت الموافقة في المعنى واللفظ يوجد فيه اختلاف، يختلف اللفظ المتن الأول والمتن الثاني، فيقولون نحوه. هذا هو المشهور فيما بينهم، وقد يستعمل كل واحد منهما مقام الآخر. لذلك قال الهيثمي رحمه الله في أشرف الوسائل في قول المصنف نحوه بمعناه، فقال بمعناه هذا تأكيد، وإلا فنحوه لا يقال إلا لما وافق المعنى، إذا كانت الموافقة في المعنى، فهذا هو معنى نحوه. فلذلك بمعناه ذكر بمعناه بعد نحوه تأكيد. أما الموافقة إذا كانت لفظا ومعنى فيقال مثله. فهذا هو الفرق بين قول المحدثين نحوه ومثله. وهل يجوز للسامع أن يروي المتن الأول بالإسناد الثاني؟ المتن الأول يرويه بالإسناد الثاني، هل رواية المتن الأول بالإسناد الثاني أو كذلك بالإسناد الثالث هل يجوز ذلك؟ فيه ثلاثة أقوال للعلماء. القول الأول عدم الجواز، لا يجوز ذلك. قال الخطيب رحمه الله: كان شعبة بن الحجاج لا يجيز ذلك. هذا القول هو قول شعبة بن الحجاج رحمه الله. وقال القول الثاني: قال بعض أهل العلم يجوز ذلك إذا عرف أن المحدث ضابط متحفظ يذهب إلى تمييز الألفاظ وعد الحروف. إذا كان المحدث ضابطا متحفظا فيجوز رواية المتن الأول بالإسناد الثاني، فإن لم يعرف من المحدث ذلك لم يجوز رواية المتن الأول بالإسناد الثاني. وهذا هو قول سفيان الثوري. والقول الثالث هو قول يحيى بن معين رحمه الله. فيحيى بن معين هو ذكر الفرق بين قولهم مثله وقولهم بين قولهم نحوه. قال يجوز رواية المتن الأول بالإسناد الثاني في مثله، ولا يجوز ذلك في نحوه.
الخطيب رحمه الله يقول: هذا الفرق يصح على مذهب من منع الرواية بالمعنى. الذين منعوا الرواية بالمعنى قالوا لا تجوز الرواية بالمعنى، وهذا يصح على قوله، فلأن في مثله المتن الثاني يكون موافقا للمتن الأول لفظا ومعنى. وإذا روى المتن الأول بالإسناد الثاني في نحوه فإنه تكون الرواية بالمعنى، لأن المتن الأول والمتن الثاني يوجد فيه اختلاف. لكن بناء على قول من أجاز الرواية بالمعنى وقالوا الرواية بالمعنى جائزة، فلا فرق في حكم مثله ونحوه. لذلك قال الحاكم رحمه الله: يلزم على المحدث من الإتقان أن يفرق بين أن يقول مثله أو يقول نحوه. الحاكم رحمه الله يقول: يلزم على المحدث أن يفرق بين أن يقول مثله أو يقول نحوه، فلا يحل له مثله أن يقول مثله إلا إذا علم أنهما اتفقا في اللفظ. إذا كان يعرف أن المتن الأول والمتن الثاني بينهما موافقة في اللفظ والمعنى فيقول مثله، ويحل أن يقول نحوه إذا كان بما. أما إذا كانت الموافقة بين المتنين بين الحديثين كانت الموافقة في المعنى فقط دون اللفظ، فيحل له أن يقول نحوه ولا يحل له أن يقول مثله. ثم قال الخطيب: كان بعض العلماء، جماعة من العلماء، إذا يقولون روى أحدهم مثل هذا، يعني المتن الأول بالإسناد الثاني، إذا كانوا يروون فيقولون للاحتياط، من باب الاحتياط يقولون بعد ذكر الإسناد يقولون مثل حديث، أو إذا كان قال المحدث نحوه فيقولون بعد الإسناد الثاني يذكرون الإسناد ثم يقولون نحو حديث قبله، مثل حديث قبله متنه كذا، أو نحو حديث قبله متنه كذا، ثم ساق الحديث. قال الخطيب: هذا الذي اختاره، هذا هو مختار الخطيب البغدادي رحمه الله، لأنه هو أحوط من باب الاحتياط.